شايفة؟ مو ملاحظة قديش مبسوطين مع بعض؟ مبلا ملاحظة. هالبنت عرفت تلعبها صح حتى سيطرت على آيان. على طول كانت تمثل إنه هي منيحة وهو صدق. إيه بس هي بشطارتها عرفت كيف تكسب قلبه لأخي. شو رأيك تخرسي بقى؟ شبك؟ هاي هي الحقيقة، ليش تضايقتي هيك؟ لأنه حضرتك عم تحكي معي بهالطريقة. أنا ما حكيت شي غير اللي شايفته قدام عيوني. بس خلص مثل ما بدك. منتهى ما بتهمني، أيان إلي وبس. أيان بحياته ما كان لإلك أبداً ولا رح يكون إلك، هذا الشي مستحيل. مو شايفتي؟